سلام بنات، كي دايرين؟ فيديو جديد، انا وسارة من القدام. غتشوفوني انا وياها بزاف لما نديرو شي activité ولا شي حاجة نحاولوا اننا نصوروها لكم. نتمنى انكم تكونوا دوزتوا عيدكم على خير وبخير وشفتوا عائلاتكم. ومن القدام دابا ان شاء الله غادي نبداو الخدمه. بديت الخدمة البارح والبارح، واللي بغات شي حاجة عند كافة سعاد ميكاب كريمه، مرحبا. المهم موضوعنا اليوم ماشي هو هذا، موضوعنا اننا خارجين انا وسارة في القصاري نبدلوا شوية الجو، مع غدا غادي تبدا تقرا، نخرجها واحد شويه. ايوا هادشي اللي كاين، وخليكم معنا في الفيديو. ياك ساره؟ خليكم معنا. المهم حنايا دابا ساره يا اختي الجلابه، ما شاء الله على بنتي. يلا خليكم معنا. احنا وصلنا. حنا كوموندينا شي حاجة ناكلوها. صراحة باقا متعودين على الجو ديال رمضان. ما هيا ساره بدات كتاكل، بالصحة والراحة ساريتا. طيب خرجنا غير نبدلو شوية الجو وصافي، هادشي اللي كاين. ما عنديش انا الوقت باش نديها دابا القنيطره، واصلا دابا عاد تبدا الخدمه، تيكون شي وقيت خاوي ونمشيو. ياك ساره؟ ان شاء الله. شوفوا قطة تاكل بيتزا. تاكلي بيتزا ماما، قطة تاكل بيتزا.